Okay، هلا عملت التحدي انا مع ساره، نزلناه اعتقد يعني بالوقت اللي انتم عم تشوفوا فيه هذا الفيديو بيكون نزل على يعني على كل مكان. فهلا حنسويها بس مش معي، حنسوي ساره وميري، تمام؟ نشوف مين حياخذ اكثر، بس بدكم تجلسوا. Okay. بنزتها هيك وانت مغمضه. وانت مغمضه ونشوف بمين رح تخبط. Okay غمضي. نوع الغش. 1 2 3. ممنوع ايديكم تحت، لازم. زتيها انت ميري. هيك. والله مير نعومي زتتها شوي شوي. زتيها. زتي قوي. يا لطيف. يا بيي رح تخبط براسه. اي. كنت انا. هذه زتها انا. اي. ما عم تخبط ميري. استنى، وقف وقف وقف، خلينا نظبط شو اسمه. Okay يلا كملوا كملوا، بس ارموه قوي. Sorry ميري. انت منيحة؟ انت منيحة؟ وينها؟ خلاص. غيث! غيث شو عم انا واقف هون حماية للمكان. مين؟ تبي ميري؟ تبي ميري؟ تبي ميري؟ خلص يلا. لا لا. Okay so جينا ناخذ صورة للانستغرام بمناسبة انه وصلت 7 مليون. طبعا سارة عملت لي امبارح مفاجأة وجابت لي ورد ودنيا وبوالين، واليوم قررت انه انزل صور post، بس للاسف الجو دبق، يعني حتى الصورة مش عم تطلع حلوة، ما بعرف ليش. حتى الصورة، حتى التليفون عم بيدبق. فماسك 7 وال M وقاعدين عم ندور على مكان صور فيه post، بس بالاخير شكله شو؟ شو شكله شو؟ ما بعرف شكله شو. ولا انا. Okay. تعال نحط ال7 M بالسيارة. شوفوا سارة جبدة تثبت لي انه لو شدتها المي بتوقع، انه اذا كان في وزن. قام انقطعت وما وقعت، يعني ما فصلت من فوق. فهلا يعني ضلت، استغفر الله، شوفوا كيف ضلت هيك. اما بالنسبة لهدول، هدول من وقت ما صار اعصار ومطر وكنا حنغرق، هاي الاثار اللي ضلت هدول. جلطة. هلا لو بحكي كلمة بدي ولا اسف ولا اسف، جلطة. جبنا العيد. عم شو هالتلزيق، شوفوا. بدي اشيله، عم شوف شو صار. شوفوا انشال الدهان كله. يي. والله غير اخليها اقص بس هاي. الله، منظر لائق، منظر لائق وجميل. اخ wow، يلا وقفت عاي.